رجعت لكم من جديد. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم رجعنا باش نهضروا شويه اولا باش ندوزو للغومون الثانيه اللي هي لا بوطا ميرفي. كيف ما شفتوا معايا في الفيديو اللي سابقين تكلمنا على انتيغون، درنا لا فيش دو ليكتور ديالها ودرنا لو ريزومي ودرنا لا بيوغرافي ديال لوتور اللي هو كيف ما كنعرفوا كاملين جون امي. اللي مازال ما شافش هاد الفيديو يدوز البلاي ليست ديال اجي نرجعوا للجهه وغادي يلقى كلشي تما. ومرحبا بكم بالناس اللي مازالين جدادين ومازال ما انضموش، ينضموا للعائله وينضموا لاشين بالضغط على الزر استابوني ويفعل الجرس باش يوصلهم اي جديد في الفيديو. لا بوطا ميرفي غادي نشوفوا دابا لافيش دو ليكتور ديالها. بيان سور غادي نتبعوا بنفس لي زيتاب اللي تبعنا اليوم انتيغون، ندوزو للريزومي ومن بعد ندوزو لا بيوغرافي ديال احمد الصفراوي. نفس السيستم اللي شفنا في انتيغون غادي نشوفوا الحوايج الاساسيين اللي كيكونوا في الاول واللي كيتعطاوكم كوم كيستيون في البروميير كيستيون. première question ديال la fiche de lecture يا اما كتعطيكم sous forme d'un tableau ولا des tirets وتيقولوا لكم choisissez la bonne réponse او لا remplissez. المهم كلها وكيفاش كيدير ليها. هنا غادي نشوفوا لي كيستيون الاولين الاساسيه اللي كيتعطاو، من بعد غادي ندوزو لي زانفورماسيون سكوندير ولكن حتى هما كيبقاو لي زانفورماسيون امبورطون. اول حاجه كندوزو ليها هي لو تيتر ديال لوفراج. بيان سور هي لا بوطا ميرفي. حرصوا دائما على لا بواط تكون بي كبيره ام كبيره، ميرفي فيها او اس على فا. ردوا البال لورتوغراف حيت كيدي بزاف لي نوت. واخا تكون عندكم لا ريبونس صحيحه لورتوغراف راه حتى هو عليه النقط. وان شاء الله غندير لكم فيديو على لي كريتير ديال التصحيح كيفاش كيكون. لو تيتر كيف ما قلنا لا بواطا ميرفي. لوتور احمد الصفراوي. احمد حتى هي ماجيسكول، الصفراوي حتى هي ماجيسكول. لو جونر c'est une autobiographie. Pardon, c'est une roman autobiographique. La date de parution ou bien la date de publication عندهم نفس المعنى اللي هي 1954. La date d'écriture هي 1952 بيناتهم 2 ans. كتبها في 1952 وبوبلياها في 1954. ولكن غالبا كتكون عندكم لا دات دو باريسيون، ما عندكم ما ديروا لا دات d'écriture. لو سيكل اش من سيكل فاش خرج هاد لو رومان. بيان سور 1954 كتعني لو 20e سيكل. les œuvres ديال l'auteur. عنده plusieurs œuvres. حنا غادي نقولوا هذوك اللي مهمين واللي كيكونوا معروفين بزاف. كاين لو شابلي لومبر، كاين لا ميزون دو سيرفيتود،
المهم كاينين بزاف، وذكروا لي بيان سور لا بواط ميرفي، كاينه لي مونديون، كاينين بزاف. المهم حنا غنذكروا غير زوج اولا ثلاثه بلا ما نذكروا التاريخ ديالهم حيت ماشي مهم باش ما تخربقوش. الوغ هادو هما الاساسيات ديال لا كاستيون الاولى اللي كتعطاكم واللي كتكون عليها نقطه، اللي هي لو تيتر ديال لا بواط ميرفي ديال لوفر بيان سور لا بواط ميرفي، لوتور احمد الصفراوي، لو جونغ رومان اوتوبيوغرافيك. ردوا البال حيت كاينين عندكم لو جونغ كيتطرح على شكل على جوج الاشكال. الا قالوا لكم لو جونغ بوحدو وقفوا كتبوا رومان اوتوبيوغرافيك، الا قالوا لكم لو جونغ ليترير غادي تكون لا ريبونس شكل اخر حنا غادي نشوفوها توطالور. La date de parution 1954, le siècle c'est le 20e siècle, ou parmi les œuvres d'Ahmed Sfraoui, qui est le chapelet d'ombre, la maison de servitude, la boîte à merveilles, les mendiants, etc. اختاروا نتوما اللي بغيتو. الوغ هذه هي لا بارتي الاولى اللي كيكون فيها اللي كتكون لنا لا كاستيون الاولى، ودابا غادي نشوفوا لي زوطر انفورماسيون اللي حتى هما بيان سور مهمين وكيتعطاوكم سو فورم دي زوطر كاستيون في التحت. مثلا تيسولكم على لي كاستيون ديال لا لونغ، ولا لونغ عندها علاقه بزاف بهاد لا بارتي اللي غنعطيكم دابا. الوغ اللي سولكم مثلا على لو ناراتور، شكون هو لو ناراتور في هاد لو رومان ديال لا بواط ميرفي؟ لو ناراتور est égal au personnage principal. علاش؟ حيت لو ناراتور اللي هو الراوي هو نفسه البيرسوناج برينسيبال اللي كاين في الرومان اللي هو سيدي محمد. الا سولكم على لو ناراتور هو سيدي محمد، ولا سولكم على لوتور هو احمد الصفراوي، كاين فرق. هما سي لو ميم بيرسون ولكن كيتختلف الاسم ديالهم من حاله لاخرى. لو ناراتور الراوي هو سيدي محمد حيت هو اللي كيحكي لنا على اليوميات ديالو مع عائلته ومع صحابو ومع لي فوازان ديالو في دار شو وفايتو. و لوتور اللي هو الكاتب هو احمد الصفراوي، هو اللي كاتب ديجا لوغاج ديال لو رومان ديال لا بواط ميرفي. الوغ ناراتور سيدي محمد. Le nombre des chapitres. شحال من شابيتر عندنا في لا بواط ميرفي؟ عندنا 12 شابيتر. عندنا 12 شابيتر. لاج ديال لو ناراتور، لاج ديال لو ناراتور ماشي ديال لوتور. لو ناراتور لاج ديالو فهاديك فاش كان تيحكي كان عنده 6 ans. لاج كانت عنده كنا 6 ans. les personnages principaux الشخصيات الاساسيه في الرومان.